الكاميرا الانتقالية على طريقه الكاميرا الخفية باش تحاول ترصد لكم ردود الفعل التلقائية نتاع الناس قدام وضعيات استثنائية. حبينا نبداو بتونسي نشوفوا شنو ردود الفعل نتاعو. هو تونسي كما التوانسة الكل، يحمل نفس الهموم والتطلعات ويحلم بغد مشرق لتونس ان شاء الله. التونسي هذا كان محور الاحداث في المدة الاخيرة. حبينا نقربوا له ونحطوه قدام وضعية غير عادية ونشوفوا ردود فعله. خويا السلام عليكم، شحوالك؟ Ça va؟ لاباس؟ برسمك باش ندل عليك في حاجة كنت تعمل عليها مزيان. ان شاء الله خير. جيت انا وخطيبتي، حبيت عاد قلت انا نتعدى بحذاك هكا، زعما انت تعمل لي تحية juste باش نديسكوتي انا معاها. انا وين تخدم؟ فهمتنيش انت، معناها راهو انا باش انا نحييك وانت تعاود تحييني، كان فاك اللي يحييني نحييه. يرحم والديك، انا باش juste باش نتعدى انا وياها تويكاي هكا بالكرهبه، وانت تعمل لي تحية، شنو رايك؟ كرهبتك وين؟ هاي بارك الله. خبيتها بالعاني باش ما تشوفنيش، juste هكا باش هي تحس هكا بالبرستيج بتاعي وتحسني هكا. هذه تعبر. نعبر يرحم والديك، راك بعد. انا خايف تحيوك انا الشخصيات، انا الزواوله ما يتحيوش. باهي، علاش الزواوله ما يتحيوش؟ الناس الكل كيف كيف. يرحم والديك. كيف كيف. علاش الشخصيات زايدين حاجة؟ تمشيش تمشي. يا خويا الله يكثر خيرك، وهذه هديه من عند خوك ما ننساها لكش حياة عمرك، الله يرحم والديك. هاي خاطر ال geste اللي عملته معايا والله لا ننساه لك، والله لا ننساه لك. هيك لا خذت برشا ورد. تشوفها حاجة اخرى. يا ولدي وش شيخ تو؟ قلت لي حياك هذاك حياك. وش شيخ وش شيخ؟ نحييك. والله باش نولي نعبر في دار نسابي، باش نولي فخره واعتزاز، يكثر خيرك. على خاطر الواحد تعرف كي يغلبوه نسابه وتعرف شو يصير له، ما هو خلاها في القلب وبرا. هاي تفضل تفضل. بدي هديه لخطيبتك. براس والديك خويا. ولد الناس الكل تحيي فيها. ربي يفضلك، ربي يخرج. هيا تو نهزها لخطيبتي برا. هي اسمعني، نجم نعملوا تصويره مع بعضنا. كيف؟ تصويره مع بعضنا. علاش تراهو في l'Europe، في l'Angleterre، في فرنسا، كلهم يتصوروا مع يتصوروا في l'Europe وكل l'Angleterre وكل العالم الكل، ان شاء الله يا رب. هذا يا حبيبي ذاك الخطيب اللي قدم شرف عايش قدم، ربي يعيش. طيبة روح طيبة الله كبش فيا شد فيا صحيح، خلينا نعملوا تصويره مع بعضنا. اجري على حاجتي بيك بالله سامحني. يا ودي ايش كبشت وانا كبشت فيك؟ قلت لك انا كبشت فيك انت؟ كلمتنيش. لا انا كبشت فيك انت باش نقول لك نتصوروا مع بعضنا. تيبو قدامها هي باش تظهر حكاية حقيقية. ضحكه براس والديك ضحكه. 5 خويا محلاها تونس هكا، محلاها تونس هكا يا خويا، الله يرحم والديك. والله ديما باهيه تونس. اسمع، ال glace هنا في هذه شو اسمها في ال lac غاليشي. glace؟ شنو glace؟ glace glace اللي يلحسوه. شنو غالي تجي لل lac تلقاه رخيص. قداش هكا في حدود قداش؟ دينار، دينار و500. دينار زيادة. تحت 5. حماس. حماس، انا نقول كله برستيج يقول لي حماس. برستيج ما عندكش انت باش ندورك امكانيات ما عندكش، يا ربي على جبنانا ال lac. ما جاش البالي باش تطلب glace، احنا جينا نعملوا في دوره باش نوريها ال lac وين برا. مرة أخرى مرة أخرى مرة أخرى. ما عندكم مرة أخرى مرة أخرى. سلفني 2000. شنو؟ سلفني 2000. العشية نجيبهم لك. جيب لي ورقة كرهبه، جيب ورقتك انت ورقة كرهبه وبطاقه تعريف تاع خطيب بارك. ما يعجبكش نجيب سلفك 2000. 2000 انا يكفي الشمس كان ما كنتش في خدمة الشعب انت من واحد مستحق. في خدمة الشعب نشري glace. ما يعجبكش تو والله العشية نجيبهم لك. انت غدوه وقتاش تخدم الصباح؟ يا ودي ما نخدمش غدوه. ما عادش خادم هنا. هاي الله تبيت الشباب glace ما عادش خادم. ما عندكش علاش تجيب فيها خطيبتك هنا. يا خويا هي كبشت عندنا برطمان. يا ربي وبعد. لا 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 مش خدم العباد عاد. شنو العباد؟ يا ودي ليه نعطي فيك؟ ليه نعطي فيك؟ مش عندي في العباد. تي ما تجيش قدام العباد. يعجبكش تو يا ودي انا قاعد نمدلك. لا العباد زد ها بار زيد كمل 300 بار راي بار ما تجيبهمش السماح. شوي شوفوا ناس المواطنين بشوي. يا ودي علاش شوف فيك المواطنين شنو عاملين؟ شوف المواطنين. تعرفهم الناس تخمم. فاش تخمم شنو؟ عاشور وخموس ونعرف شنو. يا حسرة على ايامات بوعنبه. ايه يعني علاش حبينا نحكي. يا ودي انا تو انت تعطي فيا تحكي لي عاشور وخموس تو انت قاعد تمد. انا ليه عطيت؟ انا لابس زي ما اديتك الفلوس. باهي. باهي هاك الورده. والله ب 2500 انت عطيتني 2000 تو هذه والله ب 2500. 2500 يا ربي يا ربي. تمشيش تطلع الكاميرا الخفية. نعلم عليك تو. هو المنتج. والله نعلم عليك. نكلم خطيبتي تكلم خوها. والله. بكش تو. منك يا.